يا سلام يا سلام على منظر هذه السلامة. لأنها شوك عين لم طيور، كيف تعرف كيف تختار بناها ومحلاتها، عشان ما حد يعني في محله كله شوك صعب الوصول عليه. شوك ها تدققها دققة عم شوكها، تقول هذه كأنها مسلة فيها حاطة، يعني حاطة ما شاء الله. هذا المنظر الجميل، لا إله إلا الله، والله منظر صراحة يرد الروح. ومنظر في هذا الصباح اليوم اخترناه لكم من هذه السلامة. وهذه البعاشش معالقة فيها، تقول كأنها شيل ها، ما شاء الله تبارك الله. والله هذه مثل المشاري حق زمان اللي نقول لهم زنابل مصغر ذيك. لا إله إلا الله يا جماعة، شيء